مناصب لا يفسر على طريقه خاصة من ابو كرار. ها لا تصعد بدمنا وتدق صدرك بيه، لا تصعد بدمنا وتدق صدرك بيه، لا تفاخر كذب لا تنضبط تنكب. 10 سنوات نكتب وراهم. لا تفاخر كذب لا تصعد بدمنا وتدق صدرك بيه، لا تفاخر كذب لا تنضبط تنكب. حرام ابن الحرام ابن الدجل والبوط، مو حتى التشيع من وراك انسب. حرام ابن الحرام ابن الدجل والبوق، وانا عذر عن هذه المفردات بس والله مجبور عليك. حرام ابن الحرام ابن الدجل والبوق، مو حتى التشيع من وراك انسب. صرت بأيام حكمك مثل باب السوق مفتوحة المدينة لمن هب ودب. صرت بأيام حكمك مثل باب السوق مفتوحة المدينة لمن هب ودب. أهطيتك كل شطيتك، أهطيتك كل شطيتك، وانت ساوب لإسرائيل أعطيتك كل شطيتك، وانت ساوب لإسرائيل أعطيتك كل شطيتك، وانت ساوب.